المشاهدون الأكارم سعدتم أوقاتنا أينما كنتم بكل خير، وأهلا ومرحبا بكم من تلفزيون دولة إريتريا. نقدم لحضراتكم نشرة أخبار هذه الفترة، أصحابكم فيها قاسم أحمد، ونستهلها كالعادة بأهم وأبرز العناوين. سياسة إريتريا لإدارة المياه ترتكز على ضمان الإدارة الموحدة والاستفادة الآمنة. تنظيم برامج تؤيد عملية السلام والصداقة بين إريتريا وإثيوبيا. دعوة للمراقبة اللازمة للباصات الناشطة بطرق غير قانونية في عنسبة. إدانة رئيس حملة ترامب بالانتخاب السابق. الصين والهند تتعهدان بتعزيز العلاقات والتبادلات العسكرية. 10 قتلى في ارتفاع مفاجئ لمنسوب المياه في إيطاليا. أهلا بكم. أعلن المدير العام لقسم المياه بوزارة الأراضي والمياه والبيئة السيد مبرهة إياسو بأن سياسة إريتريا للثروة المائية المشتركة ترتكز على ضمان الإدارة المنسقة والاستفادة الآمنة بالتنمية والمحافظة. وفي اللقاء الذي أجراه مع وكالة الأنباء الإريتريا إرينا، أوضح السيد مبرهة بأن المياه تعتبر عنصر أساسي وهام لتطور الاقتصاد الاجتماعي للشعوب والأمم، ومع أن إريتريا تقع على منطقة شبه الساحل والصحراء، ظلت الحكومة الإريترية تبذل جهودا حثيثة للتنمية والحفاظ والاستفادة الآمنة من المياه بشكل أكبر، ما دفع ذلك هيئة الثروة المائية لإجراء دراسة استكشافية لكمية ونوعية الموارد المائية المخزونة، وتعمل بالتركيز على أهم النقاط الرئيسية كالتنمية بأسس علمية لتعزيز الاستفادة والإدارة المائية والوقاية من الإسراف ومكافحة تلوث الثروة المائية، إضافة إلى ضمان استمرارية الاستفادة المتوازنة من الثروة المائية. وأشار السيد مبرهة إلى بناء أكثر من 300 سدا خلال سنوات الاستقلال الماضية في مختلف مناطق البلاد، موضحا بأن نسبة المياه السطحية المستفاد منها في المصالح المنزلية والصناعية وغيرها من المصالح تصل إلى 20% فقط، إلا أن نسبة 90% المستفاد منها حتى الآن لتغطية المتطلبات تستمد من المياه الجوفية. وقال السيد مبرهة إن مصادر المياه المرتكزة على المياه الجوفية لا تؤمن ضمان الاستمرارية، لذلك تجبر للتركيز على بناء خزانات المياه. وشدد بأن الإكثار من الخزانات المائية وتنظيم أنشطة فعالة لمكافحة التصحر من أهم الاختيارات المتاحة لإنجاح مشاريع الثروة المائية. وأوضح المساعي الجارية لضمان متطلبات مياه الشرب الصالحة، حيث نفذ بعد الاستقلال 1517 نظام متطلبات المياه، مما أدى ذلك إلى ضمان توفير مياه الشرب الصالحة في المدن بنسبة 92% وفي القرى بنسبة 85%. في الختام قال السيد مبرهة أن مسؤولية ضمان استمرارية المشاريع المائية المشيدة تقع على عاتق المجتمع بأسره، داعيا كافة أفراد المجتمع لرعاية نظام متطلبات مياه الشرب الصالحة لضمان استمراريته. نظم الإريتريون والإثيوبيون المقيمون في مدن جدة والرياض بالمملكة العربية السعودية والدوحة القطرية والكويت برامج مشتركة لتأييد عملية السلام والصداقة بين البلدين. ووفق المعلومات الواردة من تلك المدن، قال كل من قنصل إريتريا العام السيد عبد الرحمن عثمان والقائم بأعمال القنصلية الإثيوبية السيد سلطان إبراهيم في البرنامج الذي انتظم في جدة بالمملكة العربية السعودية وشارك فيه لفيف من جماهير البلدين، قال إن السلام والخطوات المتسارعة التي تلته كان الشعبين الإريتري والإثيوبي في شوق ورغبة جامحة له، لكونه يعتبر نموذج لكل شعوب المنطقة. وأشار إلى أهمية السلام الهامة لتأكيد التطور المستدام بالتركيز على التنمية والتكاتف في منطقة القرن الأفريقي عامة. في غضون ذلك نظمت جاليتا إريتريا وإثيوبيا في 17 من أغسطس الجاري في العاصمة السعودية الرياض برنامج مشترك، وعبر مواطنو البلدين في إطار ذلك البرنامج عن تأييدهم لعملية السلام الجارية منذ اتفاقية السلام والصداقة المشتركة الموقعة في 9 من يوليو المنصرم بالعاصمة أسمرة. وألقى سفير إريتريا في المملكة العربية السعودية السيد محمد عمر محمود كلمة أوضح فيها بأن مبادرة السلام الشجاعة التي اتخذها فخامة الرئيس إسياس أفورقي ورئيس الوزراء الدكتور آبي أحمد
خلقت آمال كبيرة وتطلعات عالية للشعبين الشقيقين الإريتري والإثيوبي وكذلك شعوب منطقة القرن الأفريقي بأكمله، مشيرا إلى أن البرامج المشتركة التي ينظمها مواطنو البلدين في مختلف المناطق خير دليل على ذلك. من جهة أخرى قال كل من سفير إريتريا في قطر السيد علي إبراهيم والسفير الإثيوبي السيد ماتس بياتادس في البرنامج الذي نظمه الإريتريون المقيمون في الدوحة القطرية في 17 من أغسطس الجاري، قال إن برنامج التأييد المشترك الذي انتظمته جاليتا البلدين يعكس الفرحة العارمة التي شهدتها المدن والقرى والبلدات الإريترية والإثيوبية، وأوضح بأن ذلك يفتح باب التعاون والتكاتف بين الشعبين الشقيقين. كما ذكر كل من القائم بأعمال السفارة الإريترية السيد سموان تخل سنبت والقائم بأعمال السفارة الإثيوبية السيد أول علي جرسون في البرنامج المماثل الذي نظمه مواطنو الدولتان الإريترية والإثيوبية في الكويت، وشارك فيه السفراء الصومال والسودان وجنوب السودان وكينيا والجزائر، بأنه يتوقع من الأعمال الموحدة والتعاون المشترك الجاري بين جاليتي البلدين لعكس عملية السلام كما ينبغي. ناشد المستفيدون من خدمات المواصلات البرية في إقليم عنسبة قسم المواصلات البرية في الإقليم القيام بالمراقبة اللازمة واتخاذ الخطوات الضرورية لأصحاب الباصات ذات الأحجام المختلفة الناشطة في كافة الطرق بالإقليم التي تفرض زيادة التعرفة والشحن وأعداد الركاب، مما يؤدي ذلك إلى وقوع الأضرار بالمسافرين والممتلكات. وقالوا إن هذه الأوضاع السائدة ناجمة عن إهمال الجهات المراقبة، وبما أن ذلك يوقع الأضرار الاقتصادية على المسافرين يتسبب أيضا التعرض للأحداث المرورية، مشددين على إجراء المراقبة اللازمة ودرئه قبل فوات الأوان. وأوضح مسؤول وحدة مراقبة السلامة في فرع المواصلات البرية بالإقليم السيد أوباي ولد جبرائيل بأن الوحدة وضعا في الاعتبار سلامة المسافرين والمركبات تتحرك إلى كافة الطرق للقيام بالمتابعة اللازمة، مشيرا إلى اتخاذ خطوات رادعة على مخالفي القوانين المرورية الذين يفرضون زيادة التعرفة والشحن والركاب تصل حتى مرحلة سحب اللوحة. من جانبها أفادت مسؤولة وحدة مواصلات المناطق الريفية بالفرع السيدة سالم قبرس قابهير بوجود 192 باصات صغيرة ومتوسطة وكبيرة الحجم تنشط في 26 خطا بالإقليم، مؤكدة بأنهم يمنحون تلك الباصات الأذن بعد أن تم التأكد من اكتمال أعداد الركاب والتعرفة المفروضة. بدوره أشار مسؤول خدمات المواصلات البرية في إقليم عنسبة السيد تخلاي هبت ميكائيل إلى عدم التوازن بين الطلب والتوفير حتى الآن، وذكر في الوقت ذاته بذل جهود مستمرة ومساعي جادة لسلامة الناس والممتلكات، منوحا إلى أن نجاح 840 سيارة فقط من أصل 1444 أجري هذا العام فحص الجودة فيها خير دليل على ذلك. نظم في 19 من أغسطس الجاري في مدينة مندفر سيمينار تنويري تركز حول الحد من الإهمال السائد في كيفية الاستفادة الآمنة من الطرق. وأوضح مسؤول الشرطة المرورية في الإقليم الجنوبي الرائد هبت جبرو بأن الأضرار الناجمة عن الإهمال السائد في استخدام الطرق والمركبات الذي يؤدي بحياة الناس وتدمير الممتلكات ليس بالأمر السهل، داعيا الشعب إلى التعاون مع الجهات المعنية للوقاية من الحوادث المرورية. وقال الرائد هبت أن الحواجز المرورية لا يمكن القضاء عليها بالكامل، وإنما تنخفض وتتقلص نسبتها، موضحا الأسباب الرئيسية المؤدية للحوادث المرورية أهمها الإهمال وتدني جودة الطرق وعدم احترام القوانين المرورية وسير الدراجات الهوائية بالاصطفاف على وسط الطريق وعربات الدفع بواسطة الأطفال، إضافة إلى قدم المركبات، مشيرا إلى أهمية الوعي واحترام قوانين المرور في الاستفادة الآمنة للطرق. وأوضح الرائد هبت بأن الإقليم شهد في الربع الأول من عام 2018 2139 مخالفة مرورية، من بينها 1618 كانت مخالفات المركبات، ومخالفة واحدة لدراجة نارية، و437 لدراجات هوائية، و20 لعربات الدفع. من جانبه قدم مسؤول مكافحة الجرائم في مديرية مندفر النائب الملازم قبرة سائي برهان توضيحا مسهبا حول نقاط تساعد إلى اتخاذ الحيطة والحذر التي يمكن اتباعها من أجل مكافحة الجرائم، وذكر بأن المعرضين للجرائم هم من فئة الأطفال.
مشاهدينا الأكارم، نشرتنا لا زالت مستمرة من الفضائية الإريترية، لكن بعد الفاصل فتفضلوا بالبقاء معنا. أهلا بكم. أدانت هيئة محلفين أمريكية رئيس حملة ترامب الانتخابي السابق بول مانافورت بارتكاب 8 تهم من أصل 18 تهمة خلال محاكمته الاتحادية بشأن التهرب الضريبي والاحتيال المصرفي. وثبتت إدانة مانافورت في 5 تهم تتعلق بالتهرب الضريبي، فضلا عن تهمة عدم الإبلاغ عن حساب مصرفي أجنبي، وتهمتي احتيال مصرفي من أجل الحصول على قروض. وترأس مانافورت حملة الرئيس دونالد ترامب لمدة شهرين في منتصف عام 2016، وقد واجه السجن لعدة عقود. واتهم مسؤولي الادعاء العام الذين يعملون مع المحقق الخاص روبرت مولر الذي يحقق في التدخل الروسي في انتخابات عام 2016، بما في ذلك التواطؤ المحتمل بين حملة ترامب وعملاء الحكومة الروسية مانافورت بإخفاء ملايين الدولارات من رسوم الاستشارات السياسية السابقة من حزب سياسي مؤيد لروسيا في أوكرانيا. هذا وأعرب الرئيس الأمريكي دونالد ترامب عن أسفه لإدانة هيئة محلفين للمدير السابق لحملته الانتخابية بول مانافورت بتهم احتيال، واصفا إياه بأنه رجل جيد. تعهدت الصين والهند بتعزيز العلاقات بين البلدين والتبادلات العسكرية بينهما. جاء ذلك خلال لقاء عضو مجلس الدولة الصيني وزير الدفاع وي فينغ خيه الذي يزور الهند حاليا مع رئيس الوزراء الهندي ناريندرا مودي. وقال رئيس الوزراء الهندي خلال اللقاء ووفقا لوسائل إعلام صينية إن الدولتين تشتركان في صداقة تعود إلى عصور قديمة وبينهما مصالح مشتركة كثيرة، ويتعين عليهما التعاون ودعم بعضهما البعض من أجل تحقيق تعاون مربح للطرفين. ودعا مودي إلى تعزيز التبادلات والتعاون بين جيشي البلدين من أجل الحفاظ المشترك على استقرار أوسع. من جانبه قال وزير الدفاع الصيني إنه بتوجيهات زعيمي البلدين تعززت العلاقات الثنائية والعلاقات بين الجيشين من خلال التعايش الودي والتعاون المربح للطرفين. قال مسؤولون أن 10 أشخاص على الأقل لقوا حتفهم في جنوب إيطاليا عندما ارتفع على نحو مفاجئ منسوب المياه في جدول يقع بممر جبلي ضيق عميق، وذلك بعد هطول الأمطار بغزارة. وقالت إدارة الحماية المدنية الوطنية إنها أنقذت 18 شخصا منهم 6 أصيبوا بسبب الاندفاع المفاجئ للمياه في منطقة كالابريا. وفي بعض المناطق يكون جدول راجانيلو الواقع في منتزه بولينو الوطني في قاع ممر ضيق يصل عمقه إلى كيلومتر داخل الجبل. واستخدمت فرق الإنقاذ أحبالا للهبوط إلى المكان، وأظهرت صور نشرها التلفزيون الوطني فرق الإنقاذ وهي تهرع من بلدة سيفينا إلى الممر الجبلي الذي يعد مقصدا للسياح خلال فصل الصيف. أكد علماء العثور على أدلة قاطعة على وجود الجليد المائي على سطح القمر، ما يبشر بإمكانية إقامة حياة خارج الأرض. وتوجد طبقات الجليد عند القطبين الشمالي والجنوبي للقمر، ومن المحتمل أن تكون قديمة في أصل تكونها وليست حديثة. وجاءت النتائج من جهاز كان على متن مركبة الفضاء الهندية تشارانديارا 1 التي استكشفت القمر بين عامي 2008 و2009. ويرى العلماء أنه في حال وجود ماء يكفي من الجليد على السطح فإنه يمكن تأمين الماء للبعثات البشرية المستقبلية للقمر، ومن المحتمل أن تتحول إلى مياه شرب لسكان قاعدة قمرية بشرية أو فصلها إلى هيدروجين وأكسجين من أجل وقود الصواريخ. ويمكن لرواد الفضاء أيضا استخدام الأكسجين المفصول للتنفس. نهاية النشرة، شكرا لحسن الإسماع والمتابعة، إلى اللقاء.